السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله البنات غادي نشارك معكم واحد الصدر ديال واحد الكاندوره. المهم عذروني على التاخير البنات، راه نتوما عارفين ظروفي وداكشي. راه انا ما كرهتش زعما ما كرهتش كل وحده ندير لها داكشي اللي بغات، ولكن راه نتوما يعني كما انت تعرفوا بان التربية باقا صغيرة، راه ما خلاتنيش. انا حاولت وبغيت الصراحة، بغيت نخدم معاكم، ولكن راه غلبتني التربية الصراحة، غلبتني. المهم البنات انا غنحاول نبدا هاد الايامات ان شاء الله. الا كنت بالنسبة للبنات اللي طالبيني على البيجامه اللي كنت لابسه وفيها السلسلة، فانا والله العظيم البنات تديراكم في البال وما ناسياكمش، وكنت غنوريها لكم في الموبرا. كل نهار كنقول غادي نديرها غادي نديرها غادي نديرها، حتى تقديت السلسلة وتقديت لها هذيك les strass اللي غندير لها، وجات واحد المراة بغات الثوب، قالت لك لصقات عليه، بغاتو، قالت لك لا، ولكن ما بغاتش فيه السلسلة، بغات موديل اخر شافتو، صافي صدقت بعت لها هذاك الثوب وبقات السلسلة عندي. المهم البنات انا غنحاول هاد الايامات نشاركها معكم، حيت هي اصلا ديال الصيف البنات. هنايا غادي نشارك معكم هاد ال col ديال هاد الكاندوره. بالنسبة لهاد الكنادره البنات اللي غنشارك معكم هاد الايامات، غادي نشارك معكم غير الصدر ديال غير الصدر كيفاش نخدمو. نبداو على بركة الله. هنا غادي نحتاج لها، جبت لها الدونتيل، ها هو الوجه ديال الكاندوره راه هو هذا، بالنسبة فيها هذا اللون وفيها ال bleu marine. نبداو على بركة الله. هنا مفصلاها بكاد، نازله هنا ب2 سنتيم، حيدت التقويره، غادي نهبط ب 12 سنتيم بحال هكا. نحاول انا قربت هنايا ب 12 سنتيم ودرت خط بحال هكا. غادي المنتصف ما بين هنا وهنا، هنا عاوتاني تكون عندي 7 سنتيم، وغندير خطين، غنهبط من هاد القنت هنا الفوق ب10 سنتيم. هاد الخط اللي كندير هنا وكنعبر 7 سنتيم باش الخط يجيني مقاد، ما يدخلش ليا هنا وما يخرجش هنا. بالنسبة لهنا هذا بقات لنا 9 سنتيم هنا لهنا، 9 غنجي هنا البنات، هاد الخط اللي درت من هنا غنطلع عليه بواحد سنتيم بحال هكا في النصف ديالو، هنا النصف طلعت سنتيم، ونجيبو بشكل دائري لهاد القنيات. فايت مشاركة معكم هاد ال col البنات بحال هكا. صافي غادي نقطع. البنات كيجي من هنا مقاد وهنا كاينه الدورة. غادي ناخذ قطعه ديال الثوب ونفصل ال doublure ديالها. ال doublure ديال الامام. صافي البنات ملي فصلت ال doublure غنحطو هكا، وغادي نحاول نطراسي واحد الطراسيه غنحتاجها في الخياطة. غادي نقلبو على الوجه، نتوما راك كنتو فاصلين على الوجه مزيان، انا درت للظهر على حساب باش يبان لكم نتوما في الطراسيه بحال هكا. دابا غادي نجي هنا، غادي ندير واحد نجي هاد البلاصة هنا ندير 6 سنتيم بحال هكا ونطراسي هنا. غنجي هاد القنت حتى هو غندير 6 سنتيم، 6 سنتيم غتهبط بحال هكا مقاده. غنجي لهنا وغادي نوصل طراسيه لهاد القنت هذا. بالنسبة لهنا حتى هو غادي ندير 7 سنتيم هنا باش تجيني ال V مزيانه، باش تبان لنا ديك القنيته ديال ال V. وغادي نطراسي. هنا البنات غادي نحاول نطراسي عليها الجهة الثانية اللي اللور. حاول هنا، حاولت طراسيت هنا اللور، وهنا هاد القنت هذا غنحاول تا هو نشوف في وسط اللي ندير ليه هكا. بالنسبة لهاد الجهة حتى هي غادي نحاول نطراسيها بحال هكا، باش عليهم غادي نشد الطراسيه اللورانيه، نقلب ونوصل الطراسيات ديالي النقاطين اللي درت. صافي بحال ما هكا. المهم البنات نتلاقاو في الماكينة نوريكم طريقه الخياطة. هنا البنات مني سورجيتها كاملة، دوزت سورجي على البياسه كاملة. دابا غنجيت نلصقو ال doublure، نحطو الوجه على الوجه. البنات بالنسبة للبنات اللي دخلوا جدادات مرحبا بكم، وكنتمنى القناة تعجبكم وتكونوا استفدتوا منها. المهم البنات بالنسبة اللي باقي عنده شي مشكل في الدورة ديال ال col، حاولت الفيديوهات الاولين حاولت نشرح لكم مزيان على دوره ال col، على كيفاش تخدموا ال col مزيان، كيفاش باش ما يعواش لكم. الا كانت شي وحده باقا عندها شي مشكل ولا يعني قولوا لي في التعاليق باش ان شاء الله نعرف علاش نخدم الفيديوهات الجايين. هنا كيف ما كتشوفوا نتوما ال col، انا ما كنحاول ما كندورش ال col، كنخدم عليه هو على راحته، يعني حتى كنحاول حتى كنقاد ال col ديالي بحال ما هكا مزيان. شتو البنات، يعني حتى كنحط ها هو ال col كاين هنا، كاين هنا، الدورة عندي هنا بحال ما هكا مقاد. عاد كنخدم، ملي كنخدم هاد الدورة بحال ما هكا ما كنتيريش عندي، يعني كنتما غادي بشوية وانا كندور في كاينه الدورة. حتى كنوصل نفوت واحد السنتيم عادة كندور باش تجيني الدورة مزيانه. صافي بحال ما هكا. دابا قبل ما نقلب كنكرانيو القنات. دابا عاد غادي نقلب وندوز نصف سنتيم غير بشوية، وكنخرجوا هاد الدورة بحال ما هكا، كنخرجوها مزيان وما كنتيريوش ال col البنات، ما كنحاولوا في خدمتنا ما كنتيريوش هاد الثوب. صافي حتى كنقادو، حتى كنهبطو بواحد السنتيم، نهبطو الخياطة باش ملي كندورو السنتيم، ملي كنبغيو ندورو نخدمو كتجينا الخياطة، حيت البنات ما غنغطيها حتى شي دونطيل. هاد الخياطة خاص هاد الخياطة تجي نقية، تجي زوينة، زعما خياطة تكون باينة مقاده. وانتم غادي بشوية بحال ما هكا. حتى كنوصل عاوتاني القنت، كندير ديما ملي كنبغيو ندورو كنهبطو البرا عاد كندورو البنات. المهم ديما كنقولها لكم كما كتشوفوا انا اللي كندور البياسه، ماشي ما كنهبطهاش، ما كنجبدش عندي، كنتما غادا وكندور باش كتبقى ليا ديك الدورة ديال ال col. صافي كيف ما كتشوفوا كيجي بهذه الطريقة هذه. والبنات هاد الثوب اللي عندي راه مطلوق بزاف، رهيف بحال ديال الملاحف هذا. ملي كان الثوب واقف شوية كتجي الدورة كاع احسن من هكا. دابا غادي ناخذ دونتيل وغادي نجيبو وغنخدمو فوق الطراسيه اللي درت، فوق هذيك الطراسيه البنات. ربما نتوما ما كتبانش لكم دابا، ولكن راه نتوما شفتوني كيفاش فصلت. ها هو فصلت من هنا وجاي هابطة هكا وهذا بحال ما هكا. tracé غنتما غادا خدامه على ال tracé، نغطي ال tracé شوية ونخدم عليه. ملي كنخدم ديما ال col ديالي في الناس، ديما ال col. بالنسبة للاخوات اللي ما كاينش في المغرب اللي كيخدموا بالفيزلين، يعني كيديروا الفيزلين عاد كيخدموا، هذوك راه كيتسهل عليهم الفيزلين الخدمة. حنا ما كنديروش الفيزلين، كنخدموا نيشان. ما عمرنا درنا الفيزلين، كنخدموا نيشان غير على الثوب. المهم الثوب خاصك تعرفي كيفاش تتعاملي معاه حتى تحطو. شفتوا البنات تقاديت ال col ديالي بحال ما هكا مزيان. عاد هاد الدونطيل ديالي بحال هكا، عندي ال tracé عاوتاني جاية من هنا نقاد الدورة، نقاد الثنية مزيان. شفتوا البنات انا قاديت هاد الثنية هادي عاد نخدم قاد هنا باش ما تشرب ليا حتى شي حاجة. قاد الدورة ديالي مزيان، ال tracé راه كتساعدني في الخدمة. نوصل حتى نوصل نشد هذيك الثنية اللي تنيت. شفتوا البنات فيما كنخدم بنات هاد ال doublure ديما نديروه كبير شوية باش ملي تخدموا هاد الدونطيل هذا كيشد لكم ال doublure، ما يبقاش ال doublure كيطلع، كيشد ال doublure. بحال ما هكا حتى كنقادو ال col مزيان. بالاخص البنات هاد الثوب انا حاولت بغيت نوريكم باش تشوفوا راه مطلوق هاد الثوب، ماشي شي ثوب اللي واقف. كيفاش كتعاملوا مع الثوب داك اللي مرخي، فهمتوا البنات؟ صافي وكنكمل الخدمة. كندير ال V ديالي في ال V، tracé ديال ال V هنا كنحاول ندير ال V نفس الوقت، كندير ال V في الوسط تكون قاده مع هاد القنت، ونقاد الخدمة هاد الخدمة هادي مع ال tracé، ونوصل ال V نشد الثانية عاد ندور في الدورة عاوتاني ديما حتى كنقاد ال col ديالي مزيان بحال هكا. صافي غادي نخدم، ومني غنبغي نخدم هاد الجهة هادي كنشوف هاد الثانية هادي فين كاينه مقادين، نحاولوا نديروا ختها فين تنيت هاد الثانية هادي، نتني هادي تنيتها الفوق، نتنيتها هاد الجهة الفوق، تنيت اللي هي لتحت، يعني هاد الثانية فين نتنيها كنت غنتنيت هاديك بحال هكا الفوق، حتى هادي نتنيها الفوق، كنت درت الثانية هادي لتحت بحال ما هكا، حتى هادي غنتنيها لتحت. وبالنسبة لهاد الثوب مع مرخي خاصني نحاول نعبر، حيت البنات اللي يقدر يوسع ليا، هانتوما الثوب كيوسع، نقدر ندير هاد البلاصة طول من هاد البلاصة. شتو البنات، يعني نقدر ندير هاد البلاصة طول من هادي. الا تيريت الثوب غادي تجيني هادي طويلة، واخا انا مطراسيه هانتوما غادا مع tracé وكنجبد غتجيني هادي طول من هذيك الجهة. علاش ديما هانتوما نعبر هاد الجهة بحال ما هكا، شحال فيها من فيها 16 سنتيم، غنعاود عاوتاني نعبر هنا 16 سنتيم، ها هي 16 سنتيم فين جاتني. صافي غادي نتني 16 سنتيم بحال ما هكا وندير الثانية في نفس الوقت. نشوف الا كان الثوب داير غادي نحاول نشرب باش تجيني مزيان. شتي البنات صافي عاد كندور وكنكمل الخدمة ديالي. دابا غادي غندير الخياطة الثانية. الخياطة الثانية كتجي ساهله. هنا عاوتاني غنعبر هادو. شفتوا البنات جاني العبار يعني حتى هاد القياس اللي هنا، هاد القياس اللي كاين هنا كاين هنا، والقياس اللي كاين هنا كاين هنا. صافي كتجي الخدمة كتبان مزيان. شفتوا؟ نعاود نمشي في هاد الثنيات ونكمل الخياطة ديالي. الثنية عاوتاني نمشي ونجيب الخدمة بلا rythme. البنات في الثنيات نمشي ونجيب بلا rythme. نرجع صافي بحال هكا. دابا عاد غادي نقطع. ما تقطعوا الدونتيل حتى كتاكدوا من ال col ديالكم واش مقاد. المهم البنات كيف ما كتشوفوا ال col هنا راه جاي داير، ولكن الدونتيل اللي درت هنا راه مقاد، ما دايرش مع وانتم راكم الاختيار ديالكم. انا غير تنوريكم الموديلات اللي يعني الموديل اللي غنخدم به، وانتم راه يعني الا ما عجبكمش كديروا موديل اخر، كديروا شكل اخر. انا البنات ملي ساليت غادي ناخذ، ما قطعتش معكم غير باش غنصوب بابيون. هناك واحد القطعة ديال الثوب، نسدها كاملة. مشاركة معكم هادو شحال من خطره. غندير لها واحد الثقبه من الوسط ونقلب. المهم البنات خدمت هاد البابيون في العرض ديالها 9 سنتيم، وفي الطول ديالها 9 سنتيم، وفي العرض 6 سنتيم. الا بغيتو ديروا قدا، بغيتو ديروا كبر ديروا كبر. المهم هادي راه انا ما نسيت ما عطيتكمش العبار وانا كنفصل. جات دابا هي مطويه، هي مصوبه فيها 9 سنتيم على 6 سنتيم في العرض. يعني نتوما خاصها مدوبله، تكون مدوبله، تسدوها كاملة، تقبوها من الوسط وتقلبوها. غادي نجيب هاد، غادي نحاول نطويها بحال ما هكا على جوج، من بعد نطوي هاد شوية على جوج، ونطوي ثاني على جوج باش كتجيني البابيون ديالي بحال كنخدمها زوين. هنا غادي نجيب الدونتيل وغنطويه عليها. شوف العبار اللي عجبني نزيدو هنا غادي نزيد، من بعد غادي نسدو بحال ما هكا. وغادي نقطع. هنا غادي نقطع وحده طول من وحده شوية بحال ما هكا. وغادي نلصقها هنا. شوف الناس غادي نلصقها هنا بهذه الطريقة. من بعد غندوز الخياطة هنا وهنا. كما شفتوا ال col ديالنا كيفاش جا. المهم البنات انا باقا غادي نزيد عليه، يعني ملي غادي نكملو، ملي غادي نلاقيها كاملة. هاد الحجرة البنات ديال المصلوح، شتو البنات هذا ديال المصلوح، يعني غادي نستفو، كنستف الحجر ديالي بحال ما هكا. غادي نحطو في هاد الدورة هادي فيها كاملة على هاد الخياطة اللي درت. لكم البنات، هاد الحجر هذا ديال المصلوح غادي نديرو هنا مع الدورة هنايا وهنا وهنا، وغادي نديرو في هاد الدورة هادي. غير ملي كنبغي نلصقو البنات ديما كنحط شي حاجة فوق من هنايا، ماشي مشكل. عليك ردوا البال المصلوح اللي غتخدم بحالي، ترد البال المصلوح اللي يكون كيحرق ليها. انايا كنحط الثوب فوق منهم، عاد كندير المصلوح، وكنرد البال الحرارة ديالو ما تكونش مجهده بزاف، وفي نفس الوقت كنرد البال اللي يكون مصلوح كيحرق، حيت انا كان عندي مصلوح وفي الاخر ولا يحرق ليا، كنت كنبغي نلصق بحال هكايا كيحرق ليا البياسه. المهم انايا راه صافي وليت كنرد معاه البال ما يحرقش ليا، كندير الثوب، كنستف الحجر وندير الثوب فوق منه، عاد كنصلح مزيان وكنلصق هذا الحجر ديال المصلوح. صافي البنات، هذا الشكل النهائي. باقي ماشي الشكل النهائي، خاصو مازال الحجر، ولكن المهم هذا هو الشكل ديالنا. الحجر البنات والمصلوح راه كيزيد يبينوا حاجة. انا حتى غادي نكمل البياسات كاملين اللي قلت لكم، وغادي نوريكم بالاخص الشكل النهائي. المهم هنا غادي نقول لكم السلام عليكم، الفيديو ديال اليوم سالا، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.